وتسألني أتعشقني؟ تخيل إنها تسأل بربك كيف أسمعها ألا من نفسها تخجل. ألم تقرأ بأشعاري بأني عاشقها الأول، وأني دون عينيها ضياع ضائع أعزل؟ ألم تلمح بكف الشمس مكتوبا لها مرسل؟ ألم تقرأ بعرض البحر ديوانا بها منزل، يغازلها بلون السحر يرسم وجهها الأجمل، ويغمرها بعطر الضوء يسكرها ألم تثمل؟ ألم تلمح بأحداقي منارات لها ترحل، تلاحقها تلاطفها وتسألني ألا تخجل؟ بربك كيف أسمعها وماذا يا ترى أفعل؟ أرحل في محبتها وأترك عقلها يسأل؟ محال كيف أتركه وفي شفتي له مشعل.